بسم الله الرحمن الرحيم. طيب احنا النهارده هنعمل حاجه اسمها ال NVBE وال IRR. ايه الفرق بين ال NVBE وال IRR؟ NVBE انت هو بتقول النت بريزنت فاليو. لو انت هتجيب مثلا عايز تقيم قيمه التدفقات النقديه، قيمه الفلوس بعد فتره معينه. مثلا انا دلوقتي عندي استثمار، هشتري مكنه مثلا ب500,000 جنيه. دي انا هدفعها السنه الاولانيه، قيمتهم النهارده كام؟ 500,000 جنيه. وهيجيلي كل سنة بعد الكاش فلو وبعد الديبريشيشن وبعد الإهلاكات وبعد الفلوس كلها، هيخشلي كل سنة مثلا على سبيل التبسيط 100,000 جنيه. ال100,000 جنيه ده هيخشولي لمدة 10 سنين. فأنا النهاردة أنا بحسبة بسيطة كده قلت والله هيجيلي 10 سنين كل سنة 100,000، هيجيلي مليون، وأنا مطلع 500,000. فأنا كده هكسب كام؟ نص مليون. طب هل النص مليون دول قيمتهم بعد 10 سنين فعلا نص مليون؟ فاحنا هنا لازم تعرف قيمة الفلوس بعد انها بتقل. طبعا انت عندك انفليشنز، وعندك في حاجة اسمها الديسكاونت ريت والبريزنت فاليو بتاعة الفلوس، ودي بتقل كل سنة. تمام. ففي حاجة اسمها الديزاير ديسكاونت ريت اللي انت بتطلبها، يعني انا ببقى طالب عائد على الاستثمار ده كام، عشان بحيث اللي انا لما اكون عندي عائد على الاستثمار اقدر اغطي النفقات بتاعتي، او ان ده الاستثمار بتاعي بيعمل بروفيت فيه. فعلى سبيل التبسيط، اول حاجه لما تيجي تعمل الموضوع ده لازم تجيب حاجه اسمها الاي ار ار. ايه الاي ار ار؟ دي بتساوي الديسكاونت كاش فلو ان ناقص الديسكاونت كاش فلو اوت. بمعنى انا بطلع النهارده قيمه فلوس قيمتها 500,000، قيمتها كام النهارده؟ 500,000. بيكون كل سنه 100,000. ال100,000 دي مش كل سنه مش بتيجي نفس القيمه. ال100,000 دي بتيجي السنة الجاية بتبقى قيمتها أقل، مثلا بتجيلي 90%، بتجيلي مثلا 90، قيمتها السنة الجاية 90,000، قيمتها السنة بعدها 80,000. فمش نفس ال100,000 بقيمتها الشرائية وقوتها الشرائية نفسها الأول. طيب الاي ار ار ده ايه؟ ده زي البريك ايفن بوينت، بيقول لك ان انت الديسكاونت كاش فلو اوت ناقص الديسكاونت كاش فلو ان بيساوي عند الريت اللي بيساوي زيرو. طيب انا النهارده عايز احسب الاي ار ار ده. معايا في معادله في الاكسل، احنا هوريك ازاي تحسبها مانيوال وازاي تحسبها بمعادله سريعه جدا في الاكسل. فانا هجيب الاي ار ار، اقول بيساوي، اقول له اي ار ار عادي جدا، تفتح قوس، بيقول لك فاليو جيس. انت مالكش دعوه بكلمه جيس، انت كل عليك الفاليو، هتجمع كل الفلوس دي. فتقول له كده ايه، تقفل القوس يساوي. فبيقول لك عند الديسكاونت ريت 15%، بيقول لك الاي ار ار اللي هو قيمه الفلوس الان والاوت بتساوي زيرو. طب انا النهارده عايز احسبها كده مانيوال. هقول والله اول سنه دي قيمتها النهارده كام؟ 500,000، فهي طالعه 500,000، مفيش اي تغيير. افتح كده، ركز بقى معايا في الخطوه اللي جايه دي. هعمل لك المعادله دي مانيوال. هقول له الدفعه اللي جايه لي باخدها، بقول له مثلا بي 4 على، افتح قوس، بقول له 1 زائد الديسكاونت ريت اللي احنا قلنا ايه 15%، وتروح مثبته. بتشوف بتعمله دولار ساين قبل وبعد. خلاص تمام. تروح قافل القوس وتدوس شيفت 6 من عندك، هتلاقيها من عندنا زي اسمها اقوى. تمام. دي اقوى دي بتحدد البيريود، الفتره كام. هنا هتلاقي ان الفتره الاولى بتاعت الدفعه دي الاولى، فتقول له اوكي وتشد المعادله عادي جدا. خلاص. لو احنا هنا عاملين معادلة صم، لو انت جمعت الديسكاونت ريت ده هتلاقي كله بيساوي في الاخر ايه؟ زيرو. تمام. فيبقى لك عند 15% الديسكاونت ريت. هنا لو انت الكاش ان ناقص الكاش اوت الديسكاونت، لو انت بص هنا 100,000 دي هتجيلك السنة الجاية 86، 75، 65، بتقل لحد اخر سنة 25، 24. تمام. فانت لو جمعت دول هتلاقي ان الديسكاونت ريت بتاعك بيساوي زيرو. طيب، طب الديسكاونت ريت ده او الاي ار ار ده انا هستفيد بايه؟ بيقول لك والله ده عند النقطة، لو أي ديسكاونت أنت مختاره أكبر من 15%، المشروع بتاعك هيخسر، هيبقى نيجاتيف، will be نيجاتيف. وأي ديسكاونت ريت أنت هتختاره أقل من 15%، المشروع بتاعك هيكسب. طب تعال نطبق الكلام ده عملي. أنا بقول لك والله الراجل طالب قال لي أنا بص أنا عايز على المشروع ده يا باشا عايز 17%. ماشي نجرب. شوف بيقول لك أول سنة هتخرج كام؟ 500,000 صح؟ تمام. طيب هنعمل نفس المعادلة بتاعتنا. أول سنة خارجة هنقسمها ونفتح قوس على 1 زائد هو ايه الديسكاونت ريت بتاع اللي انت طالبه 17%، تعلم عليه وتثبته وتقول تقفل القوس وتقول أقوى الفترة دي ايه؟ الأولى. طبعا اوتوماتيك لما انت هتدوس انتر وهتشد المعادلة هتجمع لك في كله. خلاص؟ طيب
تعالى كده نشوف دول عامله كام. بص عامله كام، عامله خساره 34000. يعني الراجل يبقى قال لك انا عايز 17%، يا عم ده انا كسبان نص مليون. لا يا عم، انت هتخسر 34000 جنيه على ال10 سنين لان قيمه الفلوس قلت. طب خلاص نقلل الديسكاونت ريت، خليه 13 مثلا. تمام. فانا هقول له خلاص ماشي، هات كده 500000. تمام. وافتح المعادله بتاعتي برضو نفس الكلام، هقول له اقسم لي الفتره على، افتح قوس واحد وزود الديسكاونت ريت اللي طالبه 13% مثلا، وثبت الديسكاونت ريت، وقول له اقفل اقوى شيفت 6 في الفتره اللي هي كام، البيريود الاولى. اقفل. تمام كده، شد المعادله للاخر تحت. فقال لك هنا اهو، بص عن 13% اتقلبت بوزيتيف لانها اقل من كام، ال 15%. فالراجل كده عامل ايه، بوزيتيف انكم. طيب لو قالك 6%، نفس الكلام مفيش اي تغيير. انت كده بتعمل سيناريوهات وتشوف ايه احسن سيناريو. بقول لك والله انا عايز 6%. طيب ماشي 6%، هناخد ال100000 نقسمها على، افتح قوس واحد زائد ديسكاونت ريت عندي كام، 6%. ثبته يا باشا، اقفل، اعمل شيفت 6 اللي هي الاقوى، الفترة كام اللي هي الاولى. تمام. حط، شد معادلتك عادي، نزل نزل اهو، طلعت كام، 236. فهو طبعا كل ما بينزل بالديسكاونت ريت في الفترة دي، فاللي هو كل ما يكسب اكتر، وكل ما قيمة الفلوس بتاعته تكون احسن. تمام. طب يا عم انا المعادلة اللي انت كاتبها دي صعبة شوية وعايز حاجة اسهل. طيب ممكن تجيبها عن طريق بقى مين، المعادلة في الاكسل اسمها نت بريزنت فاليو. هي بتجيب لك اللي على طول قيمة الفلوس على طول، بس انت بتحط له الديسكاونت ريت، بتقول له يساوي، يفتح قوس ان بي بي، وتقول له الريت. الريت انت هتستخدمه كام، 15%. الفاليو، بص بتجمع، بتحط الفاليو رقم واحد كل الحاجات البوزيتيف، مالكش دعوه بالنيجاتيف. النيجاتيف دي اللي هو كاش اوت بتاعك، فانت بتختار هنا كل الحاجات البوزيتيف، تعلم عليها وتقول له بلس الكاش اوت بتاع اول فتره، وتقول له انتر. بص طلع كام، زيرو. نفس ايه، لان احنا مختارين ديسكاونت ريت بتاع الاي ار ار، خدت بالك مختارين 15%، فطبعا زيرو. فبيقول لك النت بريزنت فاليو عند الديسكاونت ريت 15% زيرو. تمام. خش على اللي بعده، هنقول له عند ان بي بي. طبعا انت شايف لازم الارقام تطلع بنفس الارقام اللي احنا مطلعينها. طيب فهنقول الريت هنا كام، 17. خلاص. الفاليو بتاعك جمع كل الفاليو البوزيتيف، تروح قافل القوس وقول له زائد واول واحده نيجاتيف، قول له انتر. هيطلع لك كام، 34. بص دي 34 164 نفس الكلام. روح على اللي بعده ام في بي، وتقول له الريت كام، 13%. هتجمع انهي الحاجات الموجب كلها، تختار ال 100000 تقفلها، وتقول له دي في الفترة الكاش اوت اول مرة، طلع لك كام، 42. نفس اللي فوق، نفس الكلام في اخر واحدة ام في بي، وتقول له الريت 6%. الفاليو، كل الفاليو الاوتس بكام اهو، ال 100000 100000 في 100000 اهو. تمام. زائد قول له الفترة بتاعت الكشف اللي هو ال 500000 طلعت، يبقى كده 263. تمام. فانت هنا كده بتحسبها مانيوال لو انت عايز تعرف برضه، عشان تعرف النتائج بتاعتك مظبوطة ولا لأ. ودي يعني ازاي تحسبها بالاكسل. وطبعا معادلة الاي ار ار قلناها سهل. تمام. بالتوفيق ان شاء الله.